كان يا مكان في قديم الزمان، في قرية صغيرة قريب من جبال الأطلس. كان يعيش ولد اسمه أحمد، ابن فلاح فقير لكن عنده قلب كبير وذكاء حاد. أحمد كان يساعد أبوه في الحقل كل يوم، يحرث الأرض ويزرع الشعير والزيتون، وفي الليل يحلم بمغامرات كبيرة. الوالد دياله كان دايما يقوله: الصبر مفتاح الفرج يا ولدي، ما تستعجلش. واحد النهار وهم يحصدوا الزرع، جات عاصفة قوية، مطر غزير غرق الحقول كاملة والمحصول راح. الأب ندم وقال لأحمد: راه خلاص، غادي نبيعوا الدار باش نعيشوا. أحمد حس بالحزن لكن ما بغاش يستسلم. قال لأبوه: دعني نروح للمدينة الكبيرة، نجرب حظي هناك، ربما نلقى شغل أو فرصة. الأب وافق بعد تردد، وعطاه شوية دراهم صغيرة وقال: خلي بالك من نفسك وارجع غير لو حسيتي بالخطر. أحمد مشى على رجليه عبر الجبال والوديان، وصل لمدينة فاس بعد 3 أيام جوعان ومعطل. في السوق الكبير شاف رجال يبيعوا بضاعة، وواحد التاجر غني اسمه الحاج علي كان يبحث على مساعد. أحمد تقدم وقال: أنا قوي وذكي، نقدر نساعدك في الشغل. الحاج علي ضحك وقال: شوف يا ولد، عندي مشكل كبير، عندي خزنة مليانة ذهب لكن فيها لعنة قديمة، كل ليلة يختفي شوية منه وما عارف شكون اللي يديرهك. أحمد فرح بالفرصة ووافق يشتغل عنده مقابل أجر جيد. في الأسبوع الأول كان يراقب الخزنة كل ليلة، ينام قريب منها لكن ما لقى شواله. الثاني أسبوع سمع صوت غريب زي خطوات خفيفة، طلع يشوف، لقى قطة سوداء تخرج من الخزنة. التقطها لكن القطة نطت وهربت. الحاج علي قال: هذه قطة الجيران، راه معروفة بالسرقة. أحمد شك في الكلام وقرر يراقب أكثر. في الليلة الثالثة سمع الصوت مرة أخرى، هذه المرة كان أقوى زي همس. أحمد تسلل بهدوء، شاف باب الخزنة مفتوح شوية وداخلها ظل طويل. كان الليالي الخادم ديال الحاج اسمه زيد، كي يسرق الذهب ويبيعه في السوق الأسود. أحمد ما صاحش، انتظر حتى زيد يملأ كيسه ثم قفز عليه وقال: ماشي هكا يا خين، غادي نرجع اللي سرقته. زيد خاف واعترف: أنا فقير، الحاج ما يعطينيش كفاية، كنت نسرق باش نعول عائلتي. أحمد حس بالشفقة لكن قال: السرقة مش حل، غادي نحكي للحاج ونشوفوا كيفاش نصلحه. في الصباح جمع أحمد الحاج ورواليه كل شيء، والحاج غضب بزاف، لكن أحمد قنعوه: بدل تعاقب زيد عطيه أجر أحسن وخلي بالك من الخادمين. الحاج وافق وعطى زيد فرصة ثانية ورفع أجره. من ذاك اليوم أحمد صار مدير المتجر، والحاج علي بقى يثق فيه بزاف. أحمد جمع فلوس كثيرة ورجع للقرية، اشترى أرض كبيرة لأبوه وبنى دار زوينة. الوالد فرح وقال: شفتي يا ولدي، الذكاء والصبر يجيبوا الخير. وأحمد تعلم العبرة: الصدق يفتح الأبواب والشفقة تخلي الإنسان أقوى. وإذا عجبكم القصة عاشوا وعاش اللي حكاها. والسلام عليكم ورحمة الله.